طب انت محتاج تشتغل اكتر من كده يا محمد؟ ان شاء الله يا فندم طول ما انت قول يا احمد، مش كده؟ احمد عنتر، حضرتك داعم لينا للصناعه. طب بقول لك يا احمد، اتكلم معايا كده زي ما بتكلم. المبادرات اللي بتقدمها سيادتك ما فيش مبادرات ولا بتاع، خليك في اللي في دماغك، كلمني في اللي في دماغك، ما اسمعش حد ولا اللي بيبص لك ده، كلمني في اللي في دماغك. مبادرات ايه وبتاع ايه؟ احنا عملنا حاجه لسه؟ تمام يا فندم مع سيادتك. يا احمد استنى، بقول لك ايه، كم واحد شغال عندك؟ ربنا يقويك يا فندم. ما ترد يا انا شغالين معايا بتاع 25 عام. طب بتدي مرتبات كام يا احمد؟ من 3000 ونص الى 7000. ما شاء الله كويس قوي. طب انت غليته العلف ليه بقى يا احمد؟ ما كرتونة البيت غليت. لا انا العلف عندي يا فندم رخيص انا. صحيح بجد يا احمد؟ بجد يا فندم طول انا شغال اعلاف مواشي حلاب وتسمين. طيب الدنيا ماشيه معاك كويس وكل حاجه، انا بس شايف في عصافير كتير جوه المصنع عندك، ما اعرفش ليه. الحمد لله. العصافير بتاكل انا العلف. مصنع اعلاف بقى، انا اساسا مصدر الطيور. انا شايف العصافير جوه المصنع كتير. مصنع اعلاف بقى يا فندم. ربنا يا رب يوفقك يا احمد، ربنا يا رب يوفقك وتعمل اكتر. امين يا رب، امين. وتسهل للناس والله أكتر. شرف لينا يا فندم ان انت شرفتنا النهارده بمحافظه سوهاج. يا احمد كلمني انا، مالكش دعوه باللي بيبص لك. وانا بشكر سيادتك على الدعم الكبير ماشي يا احمد، بالتوفيق ان شاء الله، الف مبروك. شكرا يا فندم. كتر خيرك يا احمد، بالتوفيق ان شاء الله.